هذه احلى فكرة مشروع بسيط صورته بقناتي. وهسه راح اقول لكم ليش. وانا دامشي بالاعظميه بشارع الضباط شفت هاي البسطيه اللي يبيع كل انواع الفواكه الاستوائيه ب1000 دينار. مثلا هسه هذا التين الشوكي، هذا شكلها قبل لا تتقطع، خل اجربها. هاي حسب ما سمعت الكيلو مالتها ب 15000. وهذا اندر انواع الحامض اللي يصير بطعم الاناناس وبطنه خضراء. وهذا اللوز الاخضر اللي يجي وياه سماك. هاك عمار جرب لنا البابايه. تعطي شبه طعم البطيخ. وهاي فاكهة التنين، وهذا شكلها الاصلي قبل لا تتقطع. عون النبق البصراوي اللي يتميز بحجمه الكبير. جرب لنا ال blueberry مصطفى. والله هو شكله حلو بس طعمه بطيخ على رارين. موجود هنا العطروزي والرقي والبطيخ وكله على 1000. الحرنكش هذا من انواع التوت، وهذا قلاص الرمان اللي اتعاجز اكله بالبيت، بس هنا لان ما بيه تفليس يجي مفلس وجاهز. هذا الافوكادو المكسيكي، هذا الكيوي اللي بطعم الفراوله. الفواكه المعروفة العرموط، المشمش، شكو فاكهة غالية رخيصة موسمها مو موسمها تلقوها موجودة هنا ب1000 دينار بالاعظميه بشارع الضباط يم لقمة.